السفر يجعلك تتعامل مع ثقافات مختلفة وشعوب أخرى. قديما قالوا أن للسفر 7 فوائد، وقال الإمام الشافعي: تغرب عن الأوطان في طلب العلا، وسافر ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم واكتساب معيشة، وعلم وآداب وصحبة ماجد. وقد ختمها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: سافروا تصحوا. وبالسلام يحلو الكلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الأعزاء، أينما كنتم، ما يفرقش معايا كتير، ما يفرقش خالص. معاكم أنس من قناة عائلة أنس، ورجعنا لكم بحلقة جديدة كتير منكم سألوني عنها، وأخيرا جه الوقت المناسب إننا نتكلم عنها، ألا وهي يا أحبة فيزة السياحة لبريطانيا. على فكرة احنا صورنا اكتر من حلقة في موضوع الفيز، فلو انتم مش متابعيني من زمان ادخلوا على القناة، هتلاقوا في حلقتين انا مصورهم عن انواع الفيز، والحلقتين دول هتلاقوهم لو رحتوا على الفيديوز في البلاي ليست، هتلاقوا انا عامل بلاي ليست اسمه UK فيزا. صحيح انه في ناس كتير بتتكلم عن الفيز، انا مش هقول ان هم خطأ وانا صح، لكن أنس لما بيتكلم بينقل الحقيقة، أنس لما بيتكلم بيجيب الواقع، سواء في صالح اللي عاوز يجي لبريطانيا أو مش في صالحه. أنا بنقل لكم الحقيقة أيا كانت بحلوها ومرها. والله العظيم ما بيفرق معايا مشاهدات، أصلا المشاهدات اليومين دول نازلة، عشان كده أنا طالع لكم كده زي ما أنا صحيت من النوم، فتحت الكمبيوتر وقلت يلا بينا. الواحد داخل في اكتئاب، اصلا اكتئاب حاد شديد. الواحد لما بيبقى في الشارع الناس بتشيله من الارض، انس وعائلة انس، واو انس، بنبقى ايه مشاهير. اول ما بدخل على الفلوجات اشوف ردة الفعل، لا الاقي لايك ولا الاقي اشتراك، والجرس ده صدى لان محدش بيلمسه. يا ريت تتابعونا للاخر ومحدش يجري او يجيب من الاخر، لان كل الحلقة معلومات مهمة. واسمحوا لي انا مش هرد على اي سؤال اجابته موجودة في الفلوجات. هو انا فاضي؟ يا ريت ترزعوا الزرار بتاع اللايك، ولو مش مشتركين اشتركوا. زرار الجرس ده بقى عاوزكم تفضلوا تضربوا فيه لعند ما يجي ويشتكي لي ويقول لي انا كفاية كده بقى. شوفوا بقى يا جماعة، مدة الفيزا السياحية عامة بتبدأ من شهر لعند 10 سنين. واحد يقول لي 10 سنين؟ أيوة 10 سنين، لأن فيزا السياحة دي بتتجدد. اللي انتوا ما تعرفوهوش انه فيزا السياحة دي بتتجدد حسب البيربوز بتاعك اللي انت جاي عشانه في بريطانيا. انت جاي بريطانيا ليه؟ فحسب، يعني مثلا لو ميديكال بعد 6 شهور بتجدد كمان 6 شهور، وكل 6 شهور بتدفع رسوم وانت جوه بريطانيا وبتتمدد. ولو حد خد فيزا ورجع تاني يقدم على فيزا، ممكن يقدم على فيزا اطول، وهكذا وهكذا لحد ما توصل 10 سنوات، طبعا لو ما عملتوش اي مخالفة. فيزا السياحة يا احبابي الناس بتاخدها ليه؟ او الناس ممكن تعمل ايه بفيزا السياحة؟ في حاجات ممكن تتعمل عادي اثناء الفيزا السياحة، وفي حاجات ما ينفعش تعملوها ابدا، وانصحكم انه انتوا تتابعونا وتسمعوها كويس، عشان لو ربنا رزقكم بفيزا وجيتوا بريطانيا ما تقعوش في المخالفات ديت، عشان لما تيجوا تاني يرضوا يدوكوا فيزا. هنا بريطانيا ما بتمنعش انه حد يجي، لا بالعكس، ده هي عاوزة الناس تيجي، لكن الناس المقتدرين، الناس اللي جايين سياح منضبطين يحترموا القوانين، بعد كده هتلاقي السفارة بتدي لك الفيزا اوتوماتيكلي من غير اي مشاكل. والامور اللي انتم ممكن تقولوا للسفارة عليها احنا عاوزين نعملها هناك، فيدوكوا على اثرها فيزا السياحة. وهي اولا اللي هي انا عاوز اجي سياحة، عاوز ازور حد من قرايبي، عاوز اتفسح وهكذا. ثانيا للتطوع، ودي حاجة ممكن كتير فيكم ما يعرفهاش، انك تتطوع في تشاريتي، مؤسسة خيرية تبعت لك
دعوة، تيجي تحضر بقى برنامج، مؤتمر، فاندرايزنج، اي حاجة، الجهة الخيرية دي مش لازم تثبت ان هي هتديك راتب، بس كل ما عليها تثبت ان هي هتديك اقامة ومحل سكن وخلاص، وانت تيجي متطوع، ودي بتاخدها لمدة 30 يوم. او انك انت تكون عابر عن طريق بريطانيا، يعني فيزة ترانزيت، فيزة عبور، ودي انتوا ممكن تقدموا عليها على فكرة. لكن خدوا بالكم، السفارة ما بتقبلش اي طلب لفيزة العبور، لازم يكون في سبب مقنع تقول لهم ان انا الجهة اللي رايح ليها دي يعني جهة ما ينفعش اروح لها الا عن طريق بريطانيا. او انت جاي هنا لأنشطة تجارية معينة، مثلا حضور اجتماع مقابلة، حضور اجتماع، مؤتمر، عندك مقابلة مع شركة، او عاوز تيجي تبادل خبرات مع شركة او مع جامعة او مع مؤسسة تعليمية، اللي هي internship program، اللي هو مثلا الجامعات بتتبادل طلاب، بتتبادل مدرسين، بتتبادل موظفين. ابعت عندكم الموظف بتاعنا يتعلم عندكم ويستفاد، وانتوا تبعتوا الموظف بتاعكم عندنا يستفاد ويفيد، وهكذا. كل واحد عارف هو جاي ليه، يعني ايه، ما تعملوش صداع يعني. او مثلا اللي جاي ده عاوز يقدم على دورة ترفيهية، يتعلم الرقص مثلا. والله هم كاتبين كده في موقع الحكومة، مش تفكيري الشاذ، لا، بيقول لك لو انت عاوز تيجي تتعلم موسيقى، تتعلم رقص، اي دورة ترفيهية كده، ممكن تاخد برضو عن طريقها الفيزا. فيا جماعة طرق الفيزا السياحية دي مفيش اسهل منها، لكن ازاي الواحد يستخدمها صح ويخطط صح. كل المسألة محتاجة تخطيط، ومحتاجة تدي لنفسك 6 شهور ترتب ورقك وترتب فلوسك في البنك وترتب أمورك والجهة اللي انت رايح عليها، أو سياحة، أو ترتب بس الأمور. وأي حد بيحصل على فيزا يا جماعة، كمية المصريين اللي دخلوا بريطانيا عن طريق فيزة السياحة ديت أعداد كبيرة، مش بس مصريين، يمنيين، صوماليين، من كل أنحاء العالم. بقوا مسهلين جدا القدوم لبريطانيا بالطريقة الرسمية والطريقة القانونية. وبما انك انت قادر على السفر وعلى العيش وعلى انك تصرف على نفسك، الامور مسهلة جدا، بس كل ما عليكم ان انتوا ترتبوا اموركم. او مثلا عاوزين تيجوا لبريطانيا عشان انتم مقدمين على اختبار يفيدهم في حياتهم العملية في بلادهم، شهادة يعني، تقدموا على شهادة اونلاين، حتى ولو بتدرسوا بطريقة اونلاين، المعهد اللي انتم مقدمين عن طريقه ان الاختبار لازم يكون وجها لوجه في بريطانيا، ممكن تيجوا تعملوا الاختبار هنا. او بقى المتقدم اللي عاوز يحصل على فيزا، يكون طبيب، يكون استشاري، يكون طبيب اسنان مثلا، دي مجالات مطلوبة جدا في بريطانيا. وممكن تاخدوا على فكرة، تاخدوا فيزا سياحة بيها، مش لازم عقد عمل، يعني ممكن واحد يجي هنا مستشار على لجهة معينة، هيدي محاضرة، عنده بحث هيعرضه في مؤتمر كده. خلوكم معانا للآخر لأن دي فيها حاجة خاصة. متطلبات الطبيب أو اللي جاي على دراسة بتبقى فيه متطلبات وشروط للحصول على فيزا مختلفة عن شروط أي بند تاني. وأخيرا طبعا لأسباب طبية، واحد جاي عايز يتعالج هنا، بيثبت إنه هو عنده مرض إيه وكده وبيقدم، والحكاية بتمشي. ثانيا بقى، ده النقطة المهمة، لما يجي بقى ايه الحاجات اللي ممنوع يعملها عشان ما تترفضش الفيزا ويترحل ويتعاقب وياخد عقوبة و الى ذلك. اولا انه هو يجي بفيزا سياحة وفي نيته انه هو يشتغل هنا، سواء مع افراد او مؤسسات، ممنوع الشغل تماما. ثانيا، او بغرض ان انت تيجي وعامل في حسابك انا يا باشا اول ما ادخل هنا هقدم على الاعانات اللي المقيمين بياخدوها من الدولة، فما حدش يحط في باله كده، انت جاي سياحة يعني انت جاي معاك فلوسك، يعني انت مرتب امورك، فبلاش الحركات دي. ثالثا، انك تيجي وتعيش بفيزة السياحة ديت فترات طويلة، يعني انك تيجي وتقعد لعند اخر 6 شهور بيوم وتروح مسافر وتروح على طول مقدم تاني وجاي تاني ب6 شهور ولعند الاخر وتسافر. رابعا، او بغرض ان انت تيجي هنا بريطانيا وفي بالك ان انت اول ما تدخل تتعرف على واحدة وتتجوز وخلاص وتقعد. لا يا حبيبي، لو دخلت بريطانيا بفيزة سياحة وحبيت تتجوز في بريطانيا، معلومة مهمة، لازم تروح بلدك وتعمل إقامة، تقدم على فيزا تانية. ده النوع الخامس. في ناس بتفكر انه هي لو جت بريطانيا بفيزة سياحة ممكن تقدم على اي كوليدج لغة انجليزية، دراسة جامعية، دبلومة، وتقعد تغير الفيزا وتقعد. فيزة السياحة لا تبدل الى دراسة، لازم تروح بلدك تقدم. اوكي، that's fine, no problem.
تقدم وتاخد ورقه القبول الكاس اللي احنا اتكلمنا عليها في فلوج الدراسه في بريطانيا، ولازم المدرسه تبعت لنا جواب اسمه كاس. طيب يا انس، ما تصدعش راسنا وادخل في المتطلبات مباشره. اولا، واحد، وده امر بديهي، لازم جواز سفرك يكون في فتره كافيه اللي هي تغطي سفريتك ورجوعك. البنود دي كلها اللي انا هقول عليها لو واحد فيهم في خطأ واحد بس، الفيزا هتترفض وفلوسك هتتاخد منك، ودي مش حاجة حلوة. رفض الفيزا مش حاجة حلوة، بيخلي الاوفيسر التاني لما تيجي تقدم على فيزا مرة تانية يكون دقيق جدا في ملفك. اظبطوا الورق، واللي مش عارف يظبط الورق يا جماعة يروح لشركة خاصة، شركات كتير جدا بتقدموا عن طريقها الفيز. ولو الواحد مش عارف شركات في بلده يتواصل معانا، أنس عنده شركة خدمات لتقديم الفيز، تواصلوا معايا وانا هربطكم بمحامي ممكن يقدم لكم على اي نوع من انواع الفيز. فلوسه عالية شوية لكن بيجيب لكم الفيزا باذن الله. المحامي دوت واخد انه هو محامي شاطر والهوم اوفيس راضي عنه. ثانيا، من شروط التقديم على فيزا ان انت لازم تجيب جواب من شغلك. لازم الجواب دوت تقدمه مع ورقك، نحن المدرسة الفلانية او نحن الشركة الفلانية عاوزين نقول لكم ان فلان الفلاني ابو قرعة رايح يتفسح عندكم شوية وراجع تاني لانه عنده اختبارات من تاريخ كذا، عنده مثلا دورة هتبدأ في تاريخ كذا، او الاجازة بتاعته لمدة شهر وراجع تاني. ده جواب مهم جدا. اي ورق يثبت ان انتوا راجعين تاني حطوه حتى لو مش مطلوب. كتروا الورق على قد ما تقدروا. ثالثا، ده بقى شرط مهم جدا وده اساس السفرية، لازم تقدموا كشف بنكي، حساب، وديعة، اي حاجة مكتوب فيها المبلغ اللي انت بتحصل عليه شهريا. والمبلغ ده المفروض يا جماعة يكون، لو انتوا هتقدموا 1 ديسمبر، المبلغ ده المفروض يكون من قبل 3 أو 4 شهور موجود في الحساب. الرسائل دي كلها بتفيد. ويا جماعة نقطة مهمة جدا خدوا بالكم منها، كل الأوراق لازم تكون باللغة الإنجليزية. ده خطأ بيقع فيه الكثيرون، كل أوراقه تكون تمام التمام، يقدمها هوب هوب باللغة العربية، يخسر الفيزا، فلوسه تروح عليه، يجي يقدم تاني فيزته تترفض أو تتعقد أكتر. رابعا وده أخيرا، يعني إن أنت لازم الفلوس اللي تكون في الحساب تكفي رحلتك كاملة وتكفي تذاكرك. لو انت حاجز وان واي لازم يكون في ثمن للتذاكر موجودة ضمن الفلوس ان انت ترجع بيها. لازم يكون عندك مبلغ كافي يوديك ويجيبك ويسكنك ويأكلك ويشربك، وده له قيمة معينة. اظن والله اعلم 650 جنيه للفرد الواحد معيشة على الاقل لمدة شهر. مش محتاجين مبالغ كبيرة على فكرة. اهم حاجة يكون عندكم وظيفة وعندكم راتب داخل، مش انت قاعد وحاطط في حسابك 600 جنيه تقول اقدم على فيزا. لا، لازم تكون شغال وعندك ورق يثبت ان انت شغال. في طبعا زي ما قلت لكم في البداية متطلبات اخرى بيحتاجها اللي بيقدم على دراسة جاي ياخد دورة، او بيحتاجها اللي يكون جاي يقدم على انه طبيب او مستشار او طبيب قديم كبير في السينيور دكتور او طبيب اسنان وما الى ذلك. الشروط دي بقى ايه؟ بالنسبة للدراسة بتقدم مع الأوراق رسالة قبول من المعهد، والمعهد دوت يا جماعة نقطة مهمة كمان، المعهد ده لازم يكون معتمد accredited by the government، معتمد من جهة حكومية في بريطانيا. والمعهد ده المفروض ما يكونش بياخد إعانات من الدولة، تكون جهة تعليمية معتمدة على نفسها. طبعا في حالة انه الدورة دي هتكون فوق ال6 شهور فانت نوع الفيزا بيختلف، مش ينفع طبعا تقدم على فيزا 6 شهور، بتروح تقدم على فيزا تانية 12 شهر مثلا. وفي الحالة ديت انت مش ينفع تروح تقدم على فيزا مباشرة، لازم تقدم على حاجة تانية هنشرحها لكم برضو في النهاية، لاني انا مجمع مجموعة نقاط مهمة عليكم العمل بها، فخلوكم معنا للآخر. يعني دلوقتي نص الحلقة خلصت وانا ما شفتش ولا لايك، مفيش ولا لايك طلع لي، ولا هارت، ولا ثانك يو، ولا حاجة. هو انتوا عاملين زي القطط تاكل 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 وتنكر؟ يا جماعة احنا ليه العرب كده ما عندناش ثقافة اللايك؟ دوسوا اللايك، يعني مش هتخسروا حاجة. ساعة من الكلام، 20 ساعة من التحضير،
يعني دوسوا لايك يا جماعه، ما تخلونيش المره الجايه اطلع لكم من غير تيشيرت. بس قبل ما اكمل في حاجه مهمه. في ناس فاكرين ان انس من قناه عائله انس ده مكلف من الملكه على انه يجيب على اسئله المستفسرين وان هو مكتب استشاري مجاني 24 ساعه. واحد بيبعت لي الساعه 1 بالليل رساله، لو اتاخرت عليه شفت الرساله مثلا ضمن الرسائل او الادمنز عندي اللي ماسكين الصفحه بتاعتي شافوا الرسائل وما ردوش عليه، يروح داخل شاتمني. فانا عشان افلتر الجاد مش الجاد من المش جاد، فعلت خاصيه الانتساب الى القناه ده بمبلغ بسيط زهيد جدا. تمام، يعني nothing. يعني الواحد لو عايز يروح لمحامي او مستشار هنا بيدفع له الاف الباوندات really. فانا ده مبلغ عامله ب 6 باوند 8 باوند nothing، يعني اشتراك شهري بسيط كده nothing، بس عشان اعرف الجاد. لان في ناس تبقى قاعده ورا الجاموسه في البلد مثلا يقول لي واحد لما نزلت ازاي تحصل على فيزا في بريطانيا قال لي ودي ازاي بقى كده، والله اشرحها لي. طب بالله عليكم انا يعني هل ينفع ارد على الكل؟ عشان تعذروني بس لما انا في ناس ما بنردش عليها لان اساسا مش جادين في القدوم الى بريطانيا وده بياخد مننا وقت كتير. فارجوكم اللي الجاد في الطلبات وعاوز انس يفرغ نفسه عشان يرد عليه او يشوف له حاجه او يخدمه في حاجه معينه ينتسب الى القناه. دون ذلك احنا ما بنردش ابدا، الا في بعض الرسائل بتجي لنا كده احنا بجد بنكون عارفين اصحابها دول محتاجين النصيحه الخالصة لوجه الله الكريم، بنأديها لهم بدون أي انتساب وبدون أي شيء. بس الناس دي بتبقى معروفة، مش الناس اللي داخل يقول السلام عليكم أو مساء الخير وعاوزني أنا بقى أعمل شات وأقول له مساء النور، إزيك أخبارك عندك كام سنة أنت ذكر ولا أنتايا لا، إحنا ما عندناش وقت يا جماعة. الوقت أساسا عندي 4 كيدز وما عندناش وقت أساسا إن إحنا نحكي. خلوكم جادين. وإحنا كعائلة أنس اصلا نشاطنا مش نشاط اسري اجتماعي، فانا باخد وقت من الاسره بتاعتي عشان اجيب لكم معلومات تفيدكم عشان تيجوا تنورونا هنا في بريطانيا ونسعد بيكم وبرؤيتكم. النقطة اللي بعديها، بلاش غلبة يا أنس، خلص. النقطة اللي بعديها، أما في حالة إن الدراسة بالانتساب، أنت بتدرس في مؤسسة بريطانية لكن من بلدك، من الجزائر الحبيب، برضه بامكانك تيجي بريطانيا. انه المدرسه او الجهه التعليميه ديت تبعت لك تقول لك ان احنا عاملين دوره مكثفه لمده 30 يوم هنذاكر فيها المنهج اللي انت بتذاكره اونلاين مثلا او في مجال معين. مثلا احنا عندنا افتتاحيه، عندنا بارتي افتتاحيه للمركز دوت بتاعنا، فيبعتوا دعوات لكل الطلاب، ممكن برضو ييجوا. في طرق كتيره يا جماعه، بس الواحد يفتح دماغه ويدور ويلاقي، هتلاقوا طرق بالهبل. مفيش داعي انه الواحد يجي يرمي نفسه في البحر او الواحد يجي يدخل بطريقه غير قانونيه وبعدين ينتهي بيه الحال ان هو يترحل لرواندا. فخدوا بالكم يا جماعه. واحنا على فكره محضرين حلقه جامده جدا عن مساله اللجوء في بريطانيا وازاي الواحد يجي يقدم لجوء بطرق قانونيه. مساله مش بسيطه، الحكومه كلها شغاله على الحته ديت ان هي ترحل ناس لرواندا. ناس بتقول ان هم مش هيترحلوا لكن هم في نهايه المطاف هيترحلوا، هي مساله وقت بس. فخدوا بالكم وكونوا حذرين. طبعا فيزة العبور السياحه ديت يعني الواحد لو دخل عن طريق المطار سياحه ممكن يقدم لجوء في المطار، تن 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 عدي. وعلى فكره ممكن طالب برضو لما يكون منتسب الهيئه التعليميه تبعت له رساله ان هو لازم يؤدي اختباراته وجها لوجه، فيس تو فيس. ففي الحاله دي برضو بيتطلب ان هو يجي. تمام كده، غطينا مساله الدراسه. خلينا بقى ندخل على الطبيب والمستشار والسينيور دكتورز والدنتست دكتورز. فلو عاوزين يجوا لبريطانيا بيبقى ليهم متطلبات اخرى، وهي لو مثلا الطبيب دوت جاي هيحضر دورة او مؤتمر او يناقش بحث معين، لازم يكتب رسالة البحث ولازم يكون رسالة من المشرف بتاعه او من الجهة اللي هو جاي عليها. تمام. او لو هو جاي دورة تدريبية لازم من المستشفى اللي هو شغال عليه فيه. وعلى فكرة بتختلف الجهات NHS غير الجهات الطبية البرايفت، دي فيها تفصيل كبير جدا انا ما ينفعش اضمه تبع الحلقه. انتوا شايفين اوريدي الوقت عدى اهو، لكن لو حابين ان احنا نتكلم عنه باستفاضه مع انه هو مش مجالي، ويعني زملائي في مهنه اليوتيوب واليوتيوبرز في بريطانيا دكاتره كتير عاملين قنوات ممكن تستفادوا منهم. ولو انتوا
حابين انا اتكلم عن الموضوع ده، يا ريت تكتبوا لي في التعليقات، تطلبوها طلب صريح وواضح كده. احنا عاوزين انس هو اللي يتكلم عن الموضوع دوت، واحنا ما بنقتنعش الا بانس. تمام؟ ساعتها ان شاء الله ممكن نحضر لكم حلقه محترمه كده عن الموضوع دوت. اللي بعده، لو كنت جاي على اساس علاج، ففي الامر ده اولا ان انت تقدم من طبيب عندك في بلدك اوراق كلها بالانجليزي طبعا، ايه نوع المرض اللي عندك، وانت رايح تكشف فين، وتجيب رسالة من الجهة اللي انت هتكشف فيها تحدد نوع الكشف، ولو انت رايح تتعالج تحدد مدة العلاج وقيمة العلاج، والمبلغ ده انت الحكومة هي اللي هتتبرع لك بيه او جهة خاصة او انت من مصاريفك لازم تثبت ذلك وتقول ان انت قادر على العلاج وانت عاوز تروح. لان في الحالة دي انت لو الفيزا بتاعتك زادت عن 6 شهور بامكانك وانت في فترة العلاج تجيب رسالة من الطبيب بتاعك يمدولك كمان 6 شهور، تدفع رسوم يمدولك كمان 6 شهور، وهكذا. ممكن تقعد فترة طويلة، ممكن تقعد إلى 10 سنوات زي ما قلت لكم. فيزا السياحة بتتمدد، كله حسب الاحتياج. في إعلان مهم يا جماعة حابب أعلنه، خليكم معانا للآخر لأن أنا مش هعلنه إلا في الآخر، ومش هعلنه في الآخر خالص، هعلنه في حتة كده محدش يعرفها إلا لو قعد يسمع الإعلان للآخر. تمام؟ طبعا دلوقتي هذكر لكم بعض المعلومات مهمة جدا، واي فلوجر تاني هيعملها لكم في حلقة خاصة، بس انا مش فاضي، انا عايز اخلص، فهخليها لكم كلها في حلقة واحدة، لان انا مش عايز اضيع وقت، وعايز اللي يجي معاه معلومة متكاملة، مش هاخده من هنا واوديه هنا واقول له تعالى كده، لا انا عاوز اللي ياخدوا المعلومة كاملة كده. انس ادالك معلومة، تيجي تدخل وتدعي له من هنا لعند ما لا نهاية. عايز تيجي في شهر 8 تقدم من شهر 5. لو انت دايما بتسافر على بريطانيا مفيش داعي ان انت تقدم تاني على 6 شهور، يعني لو قدمت قبل كده على 6 شهور قدم على سنتين، دي فرصة عظيمة لك، الناس كتيرة ما تعرفهاش. لو انتوا يا جماعة عايزين فيزا ترانزيت مفيش داعي تقدموا فيزا سياحة ب 100 جنيه، قدموا فيزا سياحة ب 64، فيزا ترانزيت ب 64 جنيه بس. في حالة دي نقطة مهمة، في حالة ان انت هتقدم على فيزا اكتر من 6 شهور، ففي الحالة دي لازم تقدم على حاجة اسمها البصمة بيومتريك ديت، بتاخدها في مركز فيز تبع السفارة. في حاجة جميلة جدا هم عاملينها في موقع الحكومة اللي انا سايب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. لو انا مثلا اديت لك معلومات غلط او انت مش عارف ايه نوع الفيزا اللي انت رايح لها، لو مش سياحة عايز نوع تاني من الفيزا، بتروح تدخل على موقع الحكومة. very easy steps. اول حاجة بتعملوها يا جماعة ان انتوا بتروحوا على موقع الحكومة وتدوسوا ستارت، تختاروا اسم البلد اللي انتوا رايحينها، كونتينيو، والسبب القدوم الى بريطانيا، مثلا تورست فيزا، مثلا عندكم قرايب في بريطانيا تقولوا يس ولا نو. بعديها يجي لكم الرد مباشرة، يقول لك بناء على اجوبتك فانت تحتاج الى فيزا، ويقول لك apply for a standard visitor visa. سادسا، جواز سفر ساري المفعول ده احنا قلنا عليه قبل كده. صورة الهوية، يعني لو انتم معاكم بطاقة، قيد عائلي، كل المستندات اللي ايدنتيفيكيشن بتاعتكم ترجموها وبعتوها واعملوا، لو هي مش بالانجليزي ترجموها وبعتوا كل ما يثبت ان انتم متمكنين في بلادكم، عندكم ارض، صوروا حجة او حجة مش عارف، يعني ما يثبت ان انتم عندكم ارض، صوروا لو عندكم عقارات صوروا العقود، لو انتم متأجرين صوروا عقود الشقة، لو انتم مثلا دافعين ايجار لمدة سنة صوروا ما يثبت ان انتم دافعين الايجار لمدة سنة، يعني you're still coming back عشان تقضي بقية المدة في الشقة. أي حاجة عندكم في البيت، عند جيرانكم، هاتوها ورق ترجموا وحطوا في الملف، كله بينفعكم إن شاء الله. طبعا هم بيبقوا محتاجين إثبات ورقة من الشغل فيها، شوفوا، فيها تعريف بالعمل واسم الوظيفة واسم العمل والراتب الشهري اللي بيدخل لك، وعندك اجازات قد ايه، وامتى بتبدا العمل، ولو انت في اجازه فتره الاجازه قد ايه. المعلومات دي الدقيقه تتكتب في رساله، ان شاء الله رساله ورقتين ثلاثه من الشركه. ده امر مهم جدا. وخدوا بالكم لما تبعتوا الاوراق دي للسفاره، السفاره بتتصل بالشركه بتاعتكم تتاكد من المعلومات دي، فلازم يكون هناك موظف يجيب على الهاتف، لان دي حصلت مع قريبي كان حابب يجي وهو very good position in his company، وقدم على الفيزا وكان هياخد الفيزا، السفارة قالت الو، محدش قال الو، فديكلايند على طول، وبعد كده حاول يقدم تاني ديكلايند.
فخدوا بالكم، حاجات صغيره زي كده، تلاكيك بسيطه كده ممكن تضيعكم. طبعا بتجيبوا كشوف الحسابات من البنك ورساله من البنك ان انتوا قادرين ان انتوا تصرفوا على سفريه زي ديت. بس كده يا جماعه. وخامسا واخيرا، انا اصلا تعبت، شايفين عرقت اهو. طريقه التقديم، انتوا طبعا لما بتجمعوا كل الاوراق ديت هتدخلوا على الرابط اللي انا سايبه لكم، لان انا طبعا مش ينفع اوريكم ازاي تقدموا. ليه؟ لان دي معلومات بتتبني على حسب المتقدم للسفر. انا اوريدي في بريطانيا، فلو حد فيكم حابب يجي وحابب اني انا اعمل له الخدمه ديت، ان انا املا له الفورم بمقابل، طبعا مش ببلاش، يتواصل معايا وانا اساعده، ما فيش مشكله. نحطه في السكيدجول بتاعنا، نحطه في الجدول الاعمال بتاعنا، ونديله شريحه من الوقت ونخدمه باذن الله. وبس كده، ان شاء الله يا جماعه تكون الحلقه ديت عجبتكم وتكون بالمستوى الذي يليق بكم وكما عودناكم. وقبل ما نختم بقى، طالما انتوا لسه بتتفرجوا لعند اللحظه دي، معناها المحتوى جميل، معناها انس يستحق اللايك. ولو مش مشتركين في القناه اشتركوا في القناه، ولو مش مفعلين زر الجرس دوسوا على زر الجرس دوت. ما حدش يزعل مني ان انا انفعلت في الحلقه ديت، لكن انتوا شايفين حالتي، انا ما نمتش غير 3 ساعات امبارح وقلت لازم اطلع اصور لكم، لان عودتكم ان انا لازم انزل لكم الفلوج يوم الجمعه ويوم الثلاث. كنا الاول بننزل فلوج واحد، لكن لقينا فلوج واحد ده احنا نايمين زي السلحفه، لا تطور. فقلنا لا، نزود فلوج تاني. والناس ايضا متعطشه للمعلومات ومتعطشه للقدوم الى بريطانيا. بريطانيا جميله جدا يا جماعه. اي نعم الحياه بقت غاليه، بس الغلاء في كل مكان، لكن بريطانيا جميله. واللي يقدر يجي بريطانيا دلوقتي، انا بقول لكم اهو، ياخد شنطته كده وشنطه هدومه ويجري يجي بريطانيا، لان الامور بتتعقد والايام الجايه اصعب، والحصول على فيزا الايام الجايه هتبقى اصعب واصعب، وخاصه امور اللجوء. والناس اللي بتيجي تقدم لجوء دي بتعقد المسائل، وكل واحد عنده ظروف. ربنا سبحانه وتعالى يفك كرب المكروبين يا رب العالمين في كل انحاء وطننا العربي. فانتوا يا جماعه يقدر يجي باي شكل من الاشكال، يجي. انا ام ويتنج فور هيم هير. اهم حاجه لما يجي يقول انس، اين انس؟ او يرفع اشاره يقول انس ده فيري جود مان، فيري جود. اللايك والشير والسبسكرايب اتكلمنا عليه. احنا بقى عندنا صفحه انستجرام وعندنا صفحه فيسبوك، لا تقل في الأهمية عن البلوجات. ومن أراد أن يقتنع بكلام أنس عليه أن يبحث عن حياته الخاصة، وعليه أن يتعرف على أخباره، أن يتعرف على أخبار حمزة وحبيبة وعبد الرحمن اللي هو الظاهر بيبرز، ويسرى وأبو حمزة وأم حمزة. لازم تعرفوا على أخبارنا وتشوفوا إحنا عايشين حياتنا إزاي، عشان الكلام يكون من القلب إلى القلب ويصل إليكم بسرعة وتقتنعوا بيه. وقبل ما نختم بقى، والخبر اللي أنا وعدتكم بيه إنه هيكون في نهاية الحلقة، جيت اتكلم عنه، ام حمزه واقفه لي هناك اهي بتقول لي اوعاك تتكلم عنه، لو اتكلمت عنه مش هتطلع تصور تاني. فاعذروني يا جماعه، مش هقدر اقول لكم الموضوع ده، لكن والله وقسما بالله انه قريب جدا اجيب لكم خبر جميل جدا. وكتير ناس زعلوا مننا وبسبب الخبر ده هيفرحوا مننا ان شاء الله. انتظرونا في الحلقات القادمة، ونختم في مكاني هذا بشكلي هذا، ونقول وبالسلام يحلو الختام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبالسلام يحلو الكلام. خلينا نشرب كوبا من الشاي، السيب اوف تي. مرتي مش عايزة تعمل لي قهوة، مرتي نايمة وسايباني، مرتي سايباني كده في جيب البنطلون ده. حط هنا، ده انتوا بتعدي عليكم حاجات ايه. الحمد لله.